I play football every day after school. العب كرة القدم كل يوم بعد المدرسة. العب كرة, كرة القدم كل يوم بعد المدرسة. I watch TV every day after work. اشاهد التلفاز كل يوم بعد العمل. اشاهد التلفاز كل يوم بعد العمل. Thank you for inviting me. I cannot attend. أشكركم على دعوتي ولكن لا أستطيع الحضور. أشكركم على دعوتي ولكن لا أستطيع الحضور. أشكركم على دعوتي ولكن لا أستطيع الحضور. I do not have a driver's license because I'm scared of driving cars. ليس لدي رخصة قيادة لانني اخاف من قيادة السيارات ليس لدي رخصة قيادة لانني اخاف من قيادة السيارات I like playing chess with my friends but they prefer playing sudoku on their own احب لعب الشطرنج مع اصدقائي لكنهم يفضلون لعب السودوكو بمفردهم احب لعب الشطرنج مع أصدقائي لكنهم يفضلون لعب السودوكو بمفردهم It's been snowing all day so let's go take pictures in the mountains لقد كان الثلج يتساقط طوال اليوم فلنذهب لالتقاط الصور في الجبال لقد كان الثلج يتساقط طوال اليوم فلنذهب لالتقاط الصور في الجبال لقد كان الثلج يتساقط طوال اليوم فلنذهب لالتقاط الصور في الجبال I read last month, meaning I finished a book every day. قرأت ثلاثين كتابا في الشهر الماضي، أي أنني أنهيت كتابا كل يوم. قرأت ثلاثين كتابا في الشهر الماضي أي أنني أنهيت كتابا كل يوم I apologize for being so late not coming on time I missed the bus أعتذر عن التأخير وعدم الحضور في الوقت المحدد فاتتني الحافلة أعتذر عن التأخير وعدم الحضور في الوقت المحدد فاتتني الحافلة I wish I could go on a picnic but the weather is awful and depressing أتمنى أن أذهب في نزهة ولكن الطقس فضيع ومحبط أتمنى أن أذهب في نزهة ولكن الطقس فظيع ومحبط ولكن الطقس فضيع ومحبط

لذا لم أشتري أي شيء. ذهبت لشراء ملابس للحفلة ولكن لم تكن هناك غرف قياس في المتجر لذا لم أشتري أي شيء. I'm still learning Arabic. Can you please talk slowly? ما زلت أتعلم اللغة العربية. هل يمكنك التحدث ببطء؟ ما زلت أتعلم اللغة العربية هل يمكنك التحدث ببطء هل يمكنك التحدث ببطء ما زلت اتعلم اللغه العربيه هل يمكنك التحدث ببطء